السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ اسرع حاجه واسهل حاجه لما الواحد بيتزنق بيجري عليها ويعملها هي صينيه البطاطس بالفراخ يا جماعه. في اليوم ده كنت بجهز مكان اللي اخزن فيه البصل، فاتاخرت على اعمال الغدا فجريت وعملتها. اول حاجه جبت بصلتين قطعتهم ناعم ونزلت عليهم بمعلقه سمنه بلدي وحبه زيت. هبدا اشوح البصل زي ما قلت لكم، البصل ده من اللي انا لسه شاريه في يومها فلسه جديد. فصين توم بقى قطعتهم وانا واقفه، زي ما قلت لكم ما عنديش وقت ان انا افرم ولا اعمل خالص، قطعتهم بالسكينه وانا واقفه. هشوح بقى الحاجات دي كلها مع بعضها. التلوينه اللي في الصينيه من تحت دي عشان السمنه البلدي. قطعت الفراخ وغسلتها كويس وهنزل اشوحها هي كمان بالبصل زي ما انتوا شايفين كده. خدت لون، هنزل بالبطاطس هي كمان تاخد تشويحه. اعملي صينيه البطاطس بالفراخ بالطريقه دي، ما شاء الله ريحه وطعم في حته تانية خالص. قلبي بقى كده. فرمت الطماطم في الخلاط وصفيتها يا جماعه، وهنزل بقى هي كمان. ما شاء الله صينيه البطاطس دي ما شاء الله بتكون ريحتها وطعمها في حته تانية خالص، جربيها بس. بهاراتك بقى ملح وفلفل اسود وكمون زي ما احنا متعودين. انا من نوعيه الناس اللي عندي كلامي زي ما بقول برضو، كتر البهارات بيضيع طعم الاكل. هسيبها بقى تعيش مع نفسها. ولو انت اول مره تشوفيني ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك يا جماعه، وحطوا اللايك وصلوا على النبي في الكومنتات. تاخد غلوه بس على البوتاجاز، وهنزل انزلها في الفرن. شغلت لها الفرن وشغلت لها الشوايه. بما ان انا كده كده مشغله الفرن، فعملت طاجنين رز معمر جنبها. زي ما انتوا شايفين كده، شايفين لون الصينيه ما شاء الله. والفراخ مستويه ودايبه والبطاطس في حته تانية خالص. طعم البطاطس ما شاء الله اقول لك ايه، بس احسن من طعم الفراخ كمان. جربيها بس بالطريقه دي. زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله البطاطس مستويه كويس اوي، الفراخ هي كمان تعتبر دايبه. وده الرز المعمر. وده كان غدانا النهارده، وده فيديو خفيف وبسيط. ولو انت اول مره تشوفيني ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك يا جماعه. هي حاجه خفيفه خالص وبسيطه، والواحد يعني لما بيتزنق بيجري عليها يعملها. دي اسهل حاجه. وده البصل زي ما قلت لكم اللي انا كنت بجهز له المكان. انا جبته ونشرته على ما اشوف هخزنه ازاي. يلا ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك يا جماعه، واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.